أبارك لكم عيد الولاية الأكبر، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يثبتنا ويحيينا ويميتنا على ولاية أمير المؤمنين سلام الله عليه. في كثير يعني حينما تخوض في شعر الولاء خصوصا في أمير المؤمنين سلام الله عليه تطوف بك الخيالات والمواضيع والعناوين بدرجة يعني تجعلك تجنح في إلى أعلى السماء. وفي عندنا احنا ما شهدنا بيعة الغدير، ولكن شهدنا حب أمير المؤمنين سلام الله عليه من خلال التربية والتنشئة، محضن أبونا وأمنا، من خلالهم شهدنا هذه البيعة. وبالتالي لابد من كلمة وفاء في حقهم، لابد من كلمة وفاء في حقهم. وهذه القصيدة أجدد فيها التحية لأمي وأبي الوالد خبشعر أهل البيت من تعلمنا وتربينا، أجدد في عيد الولاء، فهم لهم حق علينا، آبائنا وأمهاتنا توارثنا منهم هذا الحب حتى يرث الله الأرض ومن عليها بعون الله. لا عذب الله لا عذب الله أمي إنها شربت، لا عذب الله أمي إنها شربت حب الوصي وغذتني باللبن، وكان لي والد فكنت من ذي وذا أهوى أبا حسن صلى الله عليه وسلم. صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. أكبر الأعياد، أكبر الأعياد عيد الانتماء، حينما أعلن حبي وولائي، وعلي في الولا شركة حب ليس حبا واحدا بالابتداء. أكبر الأعياد عيد الانتماء، حينما أعلن حبي وولائي، وعلي في الولا شركة حب ليس حبا واحدا بالابتداء. أشرك الله به آدم زوجا مقرنا حواء من قبل اللقاء، فأتينا من رخاء في علي وعشقناه بحد الابتلاء، فأتينا من رخاء في علي وعشقناه بحد الابتلاء،
فبنو آدم في الفتنة كانوا لاختبارات علي بادعاء من بهم يصبح هابيل النوايا. من كقابيل طوى عهد الإخاء إذ تآخينا على حبك مولا وتصافينا صفاء الأولياء، والذي يدخل في العقد افتكاكا هو من يفرط من حبل السماء. أيها السائل، لم أكبر عيد قد أتى عيد غدير باحتفائي؟ قلت يا صاح فذا عقدة ربط جمعت في الوصل كل الأنبياء. أيها السائل، لم أكبر عيد قد أتى عيد غدير باحتفائي؟ قلت يا صاح فذا عقدة ربط جمعت في الوصل كل الأنبياء، يفرط العقد بلا اسم علي إنه الناظم شمل الصلحاء. يفرط العقد بلا اسم علي إنه الناظم شمل الصلحاء، إنه الداخل في تزويج أمي بأبي وهو لهم حبل رجائي. هو نظم الكون، هو نظم الكون بالتبليغ حصرا عنه مولا دار بالفلك النهائي. يا ترى ما ينفع الملك إذا دار بلا حيدر فوض الاقتداء؟ حيث لا وجهات من دون إمام مرشد يملك نجمات اهتدائي. بنجوم الكون نهدى لعلي وبنور المرتضى شمس الضياء، وبما أقمر من في سود الليالي فالمصابيح بلا ضوء اقتفائي. هكذا في عيدنا الأكبر، في عيدنا الأكبر نروي ذاتنا والكون في سرد الفناء. نحن نفنى في علي إن وجدنا فهو من علمنا سر البقاء. سيدي سيدي مولاي، قد عايدت أمي بك عن كل حليب من صفائي. سيدي مولاي، قد عايدت أمي بك عن كل حليب من صفائي، فبكم يصفو حليب الأم يبدو في الغدير العذب مزجا للروائي. وأنا في حضنها، وأنا في حضنها أشرب بانت لي خم بيعتي قدر انتشائي. كلما أشرب نشوان أنادي بارك الله بأمي في احتوائي. دونها أفلت من مهدي وعهدي، لا أرى خما ولا إبط الجلاء، لا أرى كفا، لا أرى كف نبي تتعالى رفعت كف وصي باصطفائي. كنت قد أغمضت عيني بعد شربي لحليبي، عشت نوم الارتخاء. وأنا لي بصر يحتد وقدا، بصر يسمع صوت الخلطاء في خليط الجمع. كم من بخبخات سمعت عيني حليبي من حدائي، ولأذني حصر نغمات لأمي يا علي لروائي باكتفائي. بعد شرب رم عظما كان رخوا صحت يا مولاي لباك الفدائي. كشف الجمع رأى زيفا وصدقا زاد حبا بعد كشف للغطاء. فالتحيات لأمي في حليب طاهر أمن حب الندماء. صدرها نادمني حب علي فأخذت الحب أخذ الأقوياء. كلما أفتل بالحب ذراعي فلها من خالص القلب دعائي. سيدي عيد أبي عيدك حصرا، كنف أطلق صوتي باحتمائي.
شاعر واسم علي كل سبع منه، شاعر واسم علي كل سمع منه، حتى صار إذ أمشي غنائي لست إلا تأتآت الطفل تسعى خلف ممشاه أنا ظل الورائي، صرت في السبق وقد درب نطقي أن أنادي يا علي بسخائي، صرت في السبق وقد درب نطقي أن أنادي يا علي بسخائي، صرت معدودا مع الكرار إني صرت كرارا بجمع الشعراء، فأبي من شاعر غاية سبقي وأنا الظل ولا يخفى بهائي، فبهي الشعر من يكتب بيتا في علي فوق خط الاستواء. فبهي الشعر من يكتب بيتا في علي فوق خط الاستواء، قط ما حاد وما مال بميل، فالسوي الشعر ضد الالتواء وينادي لا فتى إلا هو معنى لا سواه اليوم معقود اللواء. وينادي لا فتى إلا هو معنى لا سواه اليوم معقود اللواء، وأبي ذاك أبي شاعر حظي حظوتي علمني شعر الجنائي، فالجنى قطف الولا وهي ثمار كالمصابيح بلا وقت انطفائي في الولا، لا عذب الله لأمي وأبي قد جعل عيدي ولائي، ذاك يكفي أن يكون كل همي كل عيد للولا هم شفعائي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.